السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي اليوم فيديو جديد على القناة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله إخواني أخواتي نبارطاجي معكم واحد الفيديو أكثر من رائع. واحد 8 ديال الملويات. السيدة صاحبة الكوموند طلبت لي الملوي بدون زبدة، وقلت علاش لا لما نشاركش هذا الفيديو مع الاخوات اللي كيتابعوني في القناه باش تشوفوا معايا ان الملوي بدون زبده كيجي كله محلول وكيجي مهوي وكيجي زوين، لاننا غنخدموه بواحد طريقه احترافيه. واخا هو مخدوم بلا زبده، حيت الزبده هي اللي كتعطينا ديك الهشاشه للملوي، كيجي هشيش وطري وزوين وكيجي مبدوش. وهذا واخا خدمناه بلا زبده راه جا اكثر. نتمنى الفيديو يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم، ونتمنى انكم ما تنسونيش من التشجيع لايك والبارطاج فضلا منكم وليس امرا. هنا على بركه الله غنخدم هذا الملوي ديالي في مولينكس، يعني الخلاط الكهربائي ديال العصير، يعني كاين متواجد في جميع البيوت. عندي 3 ديال الكؤوس ديال الماء عادي، ماء من الصنبور، يعني الماء عادي، لان كاين الجو سخون، كاين عندنا الجو ديال الصيف، يعني كاين الحراره، فلا داعي اننا ندفيو الماء. الا كان الحال بارد ندفيو الماء واحد شويه، غير دافي غير شويه. عندي واحد 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق الفينو، يعني دقيق القمح الصلب. انا كنخدم اما بالحجله اما خدمو بالاتقان. الاتقان ولا الحجله هما اللي زوينين في هذا النوع ديال هذا القمح الصلب، يعني هذا الدقيق القمح الصلب الفينو. كاين اللي كيقول ليه سبيسيال، كاين اللي كيقول ليه الفينو. وهو لونبالاج مكتوب فيها، يعني الخنشه ديالو لونبالاج مكتوب فيها دقيق القمح الصلب. يعني وكناخذ هنايا كنطحن الخليط ديالي مزيان، يعني كيف ما شفتوا معايا 3 الكؤوس ديال الماء زائد 3 الكيسان ديال الدقيق الفينو، وزدت عليهم واحد الملعقه ممسوحه ديال سكر حبيبات وملعقه صغيره ديال الملحه. وهنا عندي واحد شويه ديال الخميره ديال الخبز، يعني الخميره حبيبات واحد شويه فقط، راه بينت لكم شحال، يعني واحد القبصه ديال الاصابع. هكا تاخدي الاصابع ديالك وديري بهم واحد القريصه باش ما يخمرش لينا الملوي ديالنا. هذيك الخميره غير كتعطيه واحد الهشاشه باش كيساعد لينا هكا في الهضم، ما يجيناش الملوي ديالنا ملوك وكيضر في المعده، يعني كيجي ثقيل على المعده. هنا من بعد ما طحنت الخليط كيف ما شفتوا معايا، من بعد ما طحنا الخليط ديالنا مزيان مزيان مزيان، هنا غنبدا في الاضافه ديال الطحين. يعني عندنا المكونات كلهم مطحونين، الملحه، ديك القبيصه ديال الخميره، السكر حبيبات ملعقه ممسوحه، الطحين ديال الفينو والماء، كلهم مكونات مطحونين مزيان. غنبدا دابا نضيف الطحين الدقيق الابيض، يعني الطحين ديال الفورس. ضفت الكاس الاول وغنخلط مزيان، وضفت الكاس الثاني وغنخلط مزيان. هنا اخواتي غنقول لكم شحال خدات ليا ديال الكيسان ديال الفورس بالضبط، يعني المقادير غتكون مضبوطه ان شاء الله باذن الله تعالى. هنايا اخواتي راه خدات ليا 4 ديال الكيسان، يعني عامرين ديال الطحين الفورس. الطحين الفورس دائما كنقول لكم كنخدم اما بريمه اما كنز، وحتى الاتقان تا هو راه زوين، يعني هادو هما الانواع اللي كنخدم بهم. درت 4 ديال الكؤوس عامرين مزيان، درتهم في الخليط ديالي وعجنت ودخلت العجينه مع بعضياتها باش ينسجموا. هذا الكاس الخامس، يعني شفت العجينه ديالي باقا مرخوفه، وانا ما بغيتهاش تجيني مرخوفه، بغيتها تجيني قابطه في راسها، لان كاين الصهد مازال غادا ترخف. لان فاش كيكون الصهد راه كنتعاملوا مع الملوي بواحد الطريقه اخرى، يعني التعامل ديالنا مع الملوي في الصهد ماشي هو التعامل ديالنا معاه فاش كيكون الحال بارد. عندنا الطرق مختلفين، الخدمه ديال الحال بارد بوحدها والخدمه ديال الصيف بوحدها. لان هاد الخدمه ديال لي كوموند الا ما كنتيش حريفيه وكتخرجي راسك حتى في الفصول ديال السنه وفي الجو هكا تكون مثلا الحراره في المطبخ، عندك الفران خدام ولا عندك شي حاجه طارقه لك الحراره في المطبخ، وما عرفتيش تتعاملي مع العجينه ديال الملوي، راه غيخسر لك الملوي كامل. هنا دا هو الكاس الخامس، خديت منه، شفتوا معايا القياس شحال بقى فيه 4 كاس، يعني خدات ليا 4 الكيسان عامرين، والكاس الخامس بقى فيه 4 كاس. راه الفيديو واضح ومشروح، انا غير كنزيد نشرح لكم هكا بالهضره. هنا فاش غطيت العجينه ديالي وخليتها ترتاح فواحد 4 ديال الدقائق فقط،
وعريت عليها وعاودت لك حتى واحد دليكه خفيفه، لان هي دابا العجينه مدلوكه دالك راسها بهاد الطريقه اللي خدمناها في مونيكس. راه العجينه مدلوكه يعني بلا ما نحتاجو ندلكوها، غير ديتها وجبتها واحد شويه ودهنتها بشويه ديال الزيت وعاود غطيتها خليتها ترتاح 4 ديال الدقائق. المره الثانيه 4 دقائق زائد 4 دقائق هي 8 دقائق اللي ارتاحت عندنا العجينه، لان هاد الكومون تبارك الله ما شاء الله خدمتها في ساعه ديال الوقت. كانت مولاتها واقفه عليها وباغاها. كيف ما شفتوا معايا هنا صايبت هاد الخلطه اللي بدون زبده بدون حليب نيدو. كنأكد عليكم اخواتي هاد الملوي اول مره كنقدمه معكم في القناه، بدون زبده بدون حليب نيدو، وكيجي ناجح وكيجي اكثر من رائع. عندي كاس ديال الزيت مع ملعقه ديال الفورص وجوج معالق ديال سبيسيال، دقيق القمح الصلب يعني سبيسيال الفينو، يعني كل واحد وكيفاش كيسميه. كيف ما شفتوا معايا هو راه كيشبه السميده رقيقه. عندي جوج ديال الملاعق وعندي واحد نص خماره ديال 8 غرام، يعني غير النص ديالها، خماره ديال 8 غرام حليتها وخديت منها غير النص. وخلطت المكونات مزيان، حركتهم حتى انسجم ليا الخليط وحطيتهم حدايا. هنا العجينه فاش بديت كنقطع فيها لقيت راسي التليفون طفى ليا وما صورتش، ولكن غنقطع معكم هاد الحبات اللي بقاو. شفتوا معايا العجينه شحال عطاتني من مسمنه، يعني شحال عطاتني من حبه ديال الملوي من وزن 150 غرام. كيجيوني بعد الحبات فيه 153 خليتهم، ولا 151 ماشي مشكل، يكون زايد عندك غرام ولا زايدين 2 غرام، غير ما يكونش عندك ناقص، ما يكونوش الغرامات ناقصين، يكونوا زايدين 3 غرام ماشي مشكل. عندي 150 غرام. كيف ما شفتوا هاد الوزن ديال 150 غرام كندوزو ب3 ديال الدراهم بهاد الطريقه، بلا زبده، يعني بلا زبده بلا حليب نيدو. اما لا كان فيه حليب نيدو وكانت فيه الزبده كندوزوه ب4 ديال الدراهم، لان كيف ما شفتوا اخواتي فيه كميه كبيره ديال الفينو وخدمه ديال الدار وخدمه نقيه ومقومه، يعني ماشي بحال ديال الخدمه ديال الزنقه. راه الخدمه راه شاكره راسها اخواتي، غير الا بغى بنادم هكا ما ينتبهش وما زعما ويشوف الفرق بين الخدمه ديال الزنقه وخدمه ديال الدار. كيف ما شفتوا معايا انا غنعاود معكم المعلومات مهمه جدا الاخوات المبتدئات اللي كيخدموا من البيوت ديالهم. عندي الوزن ديال 150 غرام في الحبه ديال الملوي بهاد الطريقه، يعني بلا زبده بلا حليب نيدو، دوزتهم ب3 ديال الدراهم. ولا كان فيهم هاد الوزن نيت وكان فيهم الحليب نيدو والزبده كندوزهم ب4 ديال الدراهم، لان هذا ملوي كبير اخواتي، هذا كبير فيه 150 غرام. تبارك الله ما شاء الله كتجي ملويه كبيره، يعني هو ملوي كبير درتو تحت الطلب ديال السيده. وهنا اخواتي راه دائما كيكونوا عندي بحال هاد لي كوموند لي صغارين وكنبغي نسجل معكم هكا، ولكن حيت كيكونوا مزروبين كيجي التصوير معنكش شي شويه مع الخدمه. التصوير كيبغي الخدمه ما تكونش مزروبه وتكوني خدامه بخاطرك، حيت كتبقاي تهزي الكاميرا وتحولي وكتقيسي التليفون هكا بالزيت ولا كتقيسيه بالماء. كطب بالكاميرا ما كتبقاش تصور مزيان، خاصك تضطري تمسحيها. يعني هاد التصوير فيه بزاف ديال التماره، بزاف بزاف. راه ماشي غير الفيديو اجي وحطي فيديو يعني هكاك، عاد كتوصلي لمرحله المونتاج، عاد كتحطي الصوت، عاد كتقادي، عاد المقادير والمعلومات خاصها تكون مضبوطه، يعني ما تزيدي ما تنقصي في حتى شي حاجه. راه الصراحه وحق الله العظيم الا هادشي فيه بزاف ديال العذاب وبزاف ديال التماره، ولكن الحمد لله مادام الانسان كيخدم في شي حاجه اللي عاجباه ومقتنع بها ماشي مشكل. راه الانسان هكا كيجدد الطاقه، يعني الخدمه ديالك ما بين نهار ونهار كتجدي الطاقه، وانك تحبي الخدمه ديالك تزيدي انك تولي عندك طاقه جديده باش تزيدي تخدمي على الفيديوهات ديالك وعلى الكوموندات ديالك. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفق جميع الاخوات. هنا كيف ما شفتوا معايا عندي 9 ديال الحبات اللي خرجوا ليا من وزن 150 غرام. هنا كنبين لكم في هذه المرحله فاش طوينا الملوي ديالنا وسالينا، بينت لكم ما خصناش نخليوه يترخف اكثر من القياس، ما نخليوهاش تسيح، يعني ما نخليوش الملويه تبقى ترتاح بزاف حتى تولي سايحه. فاش غنبسطوه على هذه الطريقه ونديروه يطيب في المقله غيجينا لاصق ما غاديش يتنفخ. هنا كنبين لكم فاش بسطنا الملويه ديالنا ودرناها في المقله غير تشمع على هذه الطريقه صافي كنقلبها، ما نخليهش يطيب اكثر من القياس، عاد نقلبو راه ما يتنفخش لكم الملوي.
كيف ما قلت لكم اخواتي، انا قلبتها دابا، راه بينت لكم يعني هنا في هذه اللحظه راه كنت شاده الكاميرا بايد وكنصايب بايد، يعني راه بينت لكم انني مني قرصت الملويه حطيتها فوق المقله، والمقله تكون سخونه والنار تكون متوسطه، ما تكونش مهيله باش ما يجيناش الملوي ديالنا كارم، وما تكونش مجهده بزاف باش ما يتحركش لينا من الخارج ويبقى خضر من الداخل. وكان عير يتشمع كنقلبها باش كيتنفخ. هانتوما شوفوا معايا الملوي كيتنفخ كامل. هنا راه كان شويه يعني النهار بدا كيدوز، كان بحال الوقت ديال المغرب كتكون الاضاءه شويه ناقصه، ما عطاهش التليفون حقه في التصوير، ولكن راه جا واحد الملوي ما نقولش لكم اخواتي، جا اكثر من رائع، جا كله محلول ومنفوخ وجا زوين بزاف وجا هشيش. يعني ما كنشكرش لكم انا الخدمه اللي جات خايبه ما غاداش نحطها اصلا وما غاداش نشكرها. كنحط معاكم مع الخدمه الزوينه اللي شاكره راسها. هانتوما شوفوا معايا دوك النبيبيلات ديال العجينه. العجينه هنا فاش كتكون مدلوكه مزيان ومرتاحه واخده حقها في الدليك، كتعطينا هاد النبيبيلات، كتعرفي الملوي ديالك غيجي منفوخ، كله جا منفوخ، ما جاش لاصق نهائيا، واخا ما فيهش الزبده، وجا هشيش واخا ما فيهش الزبده. هنا واحد المعلومه اخواتي، فاش كنسرح في الملوي ديالي وكنطويه، راه تسرحوه مزيان حتى يبان لكم سطح العمل، وكترشوا بهذيك الخلطه صافي كطويو الملوي ديالكم على الشكل اللي شفتوا معايا في الفيديو. هنا راه الحبات كان عندي الكوموند فيه غير 8، وخرجت ليا 9 ديال الحبات، وحده حيدتها. هنايا شوفوا معايا 8 ديال الملويات غادي نحلهم على هاد الطريقه. ضروري الملوي ديالنا ما نعطيوش الكليان هكاك. شوفوا معايا نوقفهم يوليو واقفين هكا بالجنب، وكنضربهم يعني كيتبوك للملوي كله كيتحل. وفاش كنا كنطيبوا فيه ضروري نحطوا حدانا واحد المنيديل، وكنبقاو الحبه اللي طيبناها كنحطوها في داك المنديل ونغطيوه. علاش؟ باش كيرطاب لينا شويه، ما كتبقاش عنده ديك القشره هكا مقرمشه، باش منين نجيو نحلو الملوي ديالنا على هاد الطريقه ونضربوه على بعضياته ويتحل، ما تطيحش لينا ديك القشره كلها كتفرتت وكطيح. شوفوا معايا كيجي رطب كيف من القشره ديالو من برا كيف من الداخل. يعني كنتمنى ان الشرح ديالي يكون مفهوم، والله العظيم الا ما كرهتش كلكم هادو اللي باغيين يتعلموا الملوي يكونوا حدايا في المطبخ ونهضر معكم مباشره، لان هاد الهضره ديال الفيديو بصراحه ما كتقنعنيش. نتمنى ان الشرح يكون يعني واضح. فاش نجيو نضربوا الملوي ديالنا هكا ونحلوه، يعني ديك القشره الا كانت مقرمشه كلها كتساس طيح. هنا على بركه الله نحضر معكم واحد البسبوسه حضرتها غير للدراري المالين الدار. عندي واحد القبيصه ديال الملحه درتها في الخلاط الكهربائي، ودرت 2 ديال البيضات كبار يعني وبحراره المطبخ، وكاس ديال السكر حبيبات، ونص كاس ديال الزيت، وغندير 2 كيسان الا ربع ديال الحليب، يعني الحليب تا هو بحراره المطبخ، 2 كيسان الا ربع ديال الحليب. الحليب والبيض والمكونات كامله تكون دائما بحراره المطبخ. 2 معالق كبار ديال الكوك. وغنخلي لكم المقادير ديال هاد البسبوسه، غنخليها لكم في صندوق الوصف ان شاء الله باذن الله تعالى. غنطحن المكونات ديالي مزيان في الخلاط الكهربائي هاد المولينكس. والصراحه هاد المونينكس راه كتهنيك من شحال من حاجه، تهنيك من الدليك من التخلاط، يعني غير خدموا بها. راه كتجيب الكيكه وكتجيب هادشي ديال الملوي الا بغيتي تخدميه بالمرحله الاولى كيف ما شفتوا معايا في الفيديو، كيجي داكشي مدلوك وكيجيو زوين العجينه ديالها، يعني العجينه اللي خدمناها في هاد المونينكس. هنا فرغت الخليط ديالي في واحد الاناء، وغدا نزيد عليه ان شاء الله باذن الله تعالى. غنبدا بالاضافه ديال السميده. عندي كاس ديال السميده وغادي نغربلو، وغنزيد الكاس الثاني حتى زدت 2 ديال الخمارات، وغنحرك المكونات حتى يندمجوا ليا، وغنزيد الكاس الثاني ديال السميده. وكما قلت لكم غنخلي لكم المقادير ديال هاد البسبوسه في صندوق الوصف. جات اكثر من رائعه، جات زوينه بزاف وجات هشيشه وجات بنينه. والكاس الثاني ديال السميده يعني 2 ديال الكيسان، والعبار دائما بكاس العنبه. شتي كاس العنبه غير عبروا به وما تخافوش منه، غير هو نفس الكاس اللي تعبروا به دائما هو اللي تبقاو تعبروا به، حيت كاس العنبه فيه 2 ديال الانواع، واحد صغير شي شويه واحد كبير. انا عندي هاد النوع الكبير. عندي هنا 2 ديال المعالق ديال القمح الكامل بالنخاله ديالو، 2 معالق كبار ديال القمح الكامل بالنخاله ديالو، يعني القمح اللي كنطحنوه في الدار، ولا كنشريوه من عند مول الطاحونه مطحون، يعني الطاحونه اللي كيطحنوا فيها الزرع راه كيبيعوه مطحون.
وخلطت المكونات حتى نساجمو. وغناخد هذا اللاطه ديالي، واحد اللاطه ديال الدجاج عندي دايره حتى هي. غنخلي لكم القطر ديالها في صندوق الوصف باش لا بغيتو تخدموا هاد البسبوسه بنفس الطريقه وبنفس المول اللي خدمتها انا، غتلقاو المقادير وغتلقاو القطر ديال المول ان شاء الله باذن الله تعالى في صندوق الوصف. يعني دائما غير دخلوا لصندوق الوصف راه تلقاوني كاتبه لكم جميع المعلومات، وكنخلي فيه حتى الروابط ديال الفيديوهات كيكونوا قدام وكيكونوا زوينين وفيه معلومات مفيده، كنخليهم لكم في صندوق الوصف. هنا هذاك اللاطه ديالي ديال الدجاج راني دهنتها بشويه ديال الزيت ورشيتها بشويه ديال السميده وفرغت فيها الخليط كامل، وغندخلها طيب في الفران. يعني الفران يكون سخون والنار تكون بحال مهيله شويه، ما تكونش مهيله بزاف باش البسبوسه ديالنا ما تجيناش مدقسه من الداخل، وطيب وتحمر كامله. هانتوما غتشوفوا معايا اخواتي البسبوسه كيفاش جات اكثر من رائعه، وقدمتها هكا بلا تزيين. يعني قدمناها غير هكا عاديه، واخا ما سقيتها ما زينتها، جات زوينه بزاف وجات بنينه وجات هشيشه. وبقاو ليا شي طريفات درتهم في الثلاجه، والله العظيم اخواتي بقاو هشاشين حتى الغد ليه. كما قلت لكم اخواتي، الملوي بالنسبه للملوي وزن 150 غرام دوزتهم 3 دراهم، ونفس الوزن 150 غرام بالزبده وبالحليب نيدو ونفس المكونات ديال الطحين الفورص والدقيق ديال الفينو كندوزو ب4 دراهم. يعني حيت هذا الملوي كبير بزاف، ماشي بحال الملوي ديال اللي كنقدم معكم دائما في القناه كيكون الحجم صغير، لان الحجم كيختلف مع الثمن كيف ما كتعرفوا، لاننا خصنا نحيدوا الفلوس ديال السلعه ونحيدوا الفلوس ديال البوطه، وكيبقى لينا الربح ديالنا. هذاك هو فيه ثمن ديال المجهود ديالك وديال الوقت ديالك اللي كتضيعي، والمجهود والانسان كيضيع صحته على هذه الخدمه. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفق الجميع ولا يسهل على الجميع، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه الى فيديو قادم ان شاء الله.